من هي المدينة الأكثر مدينة. ما هي المدينة Parce que على بالك انت ماشي مليح، واحد gentil وعاقل معاك. المدينة الأكثر اكتظاظا بالسكان في العالم؟ باريس، نروحوا لها ان شاء الله. نقول لك شنو؟ نيويورك. لوس انجلوس. هي مدينة إفريقيا. مدينة أمازون. La Chine باينه، هذيك la Chine. المدينه كاين بودابست. لا لا، ماشي مدينة، لا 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 لا، la Tunisie، اسمع، لا لا، اسمع، هذيك البلاد هذيك شفت، عاودي سؤال. Chine، كاين الاخرى هذيك le Japon، كاين بس. في le Japon، بصح طوكيو، مدينة طوكيو. هذيك هي الكبيره. حنا كي نروحوا تماك شغل نروحوا نفطروا، هاد الجزائر كاع كي يروحوا للمكان هذيك طوكيو شغل رايحين نفطروا ونولوا كاع الجزائر. باب الواد. باب الواد. طوكيو. طوكيو، طوكيو، باب الواد كيف كيف يا.